عارف ايه اصعب من انك تبدأ من الصفر؟ الاصعب انك تبدأ وانت شايل اسم تقيل قوي ومطلوب منك انك تتفوق عليه. بس بقى أنسي ساويرس وعمر طلعت مصطفى وكمان بنات فريد خميس حققوا المعادلة الصعبة، والجيل ده ما خدش معلقة ذهب وسكت، ده عمل منها مفاتيح لشركات عالمية وتكنولوجيا بتنافس في أمريكا وأوروبا. بس لو عايز تعرف ازاي ولاد الأكابر بيخططوا لمستقبل المليارات في مصر، كمل الفيديو للآخر. الجملة اللي بنسمعها طول عمرنا ده اتولد وفي بقه معلقة ذهب، دايما بنقولها لما بنشوف ابن رجل أعمال ناجح وبنتخيل إنه عايش حياته بالطول والعرض والفلوس بتجيله وهو نايم. بس الحقيقة بقى اللي هتشوفها دلوقتي عكس كده خالص. ولاد رجال الأعمال في مصر بقوا بيشتغلوا أكتر من أي شاب عادي، وتعبوا ودرسوا علشان يثبتوا إنهم مش مجرد ورثة، دول بناة لكيانات جديدة بأسمائهم هم، وعارفين إن الحفاظ على القمة أصعب بكتير من الوصول ليها. خد عندك مثلا أنسي نجيب ساويرس، الشاب ده كان ممكن يقعد ويحط رجل على رجل ويعتمد على اسم والده وتاريخ عيلته اللي واصل للعالمية، لكنه اختار يبني بيزنس خاص بيه وبعيدا عن أبوه. وفعلا سافر أمريكا ودرس في واحدة من أصعب وأرقى جامعات العالم MIT، وتخصص في الهندسة الميكانيكية والإدارة. ولما رجع مصر ما كانش جاي ياخد منصب شرفي، ده مسك أوراسكوم المالية وبقى رئيس مجلس إدارتها وهو لسه في عز شبابه. كمان بيدير بيلتون وشركة إيطاليا أونلاين بحسب المصري اليوم. بس بقى طموح أنسي مالوش حدود، علشان كده مد خيوطه لأمريكا وأسس HOF كابيتال اللي بتستثمر في تكنولوجيا المستقبل، وداخل في شركات عملاقة زي سويفل ويو اي باث. وأنسي كمان مش بس رجل أعمال تقليدي، ده عاشق للابتكار وأسس منصات زي مينلي ووايا، وبقى عضو مجلس إدارة في شركات بتلعب في أسواق أوروبا وكندا. يعني كده نقدر نقول إن أنسي مش بس بيكمل مسيرة ساويرس، ده بيخلق نسخة تكنولوجية متطورة من العيلة، وقريب جدا ممكن نشوفه بينافس والده في صدارة قوائم أغنى أغنياء العالم. ولو جينا نبص على عمر هشام طلعت مصطفى هنلاقيه كمان نموذج للشاب اللي فاهم إن العقار مش مجرد طوب وأسمنت، ده علم وإدارة. عمر مش بس ابن المطور العقاري الأكبر في مصر، ده المحرك اللي بيضخ نوع جديد في مشروعات عيلته، وهو اللي كان ورا فكرة الشراكات مع البراندات العالمية. كمان هو اللي جاب علامات تجارية ضخمة زي النصر لمشروعات مدينتي والرحاب علشان يخلي جودة الحياة هناك عالمية. وتحت إدارته المباشرة اتعمل مركز استهاب اللي بيعتبر نقلة في المراكز التجارية والطبية بمساحات إيجارية خرافية بتوصل ل 400 ألف متر مربع. كمان حاطط عينه إنه يضاعف الرقم ده 3 مرات في سنين قليلة بحسب موقع رجال الأعمال. عمر كمان داخل بقوة في قطاع السياحة والفنادق، وبيعرف يوزع استثماراته بذكاء جدا ما بين السكني والتجاري والخدمي، وده اللي بيخلي مجموعة طلعت مصطفى دايما في حتة تانية خالص. أما بقى لو هنتكلم عن الستات اللي ب100 راجل في البيزنس المصري، فلازم نقف عند ياسمين وفريدة خميس، بنات الراحل فريد خميس إمبراطور السجاد. بعد وفاة والدهم ناس كتير راهنت إن الإمبراطورية دي هتنهار، لكن البنتين أثبتوا إنهم ورثوا جينات الشطارة قبل الفلوس. فريدة بقى وياسمين مش بس حافظوا على اسم النساجون الشرقيون، دول طوروه وفتحوا له أسواق جديدة في كل قرية. وفي 2022 عملوا حركة شطرنج كده اقتصادية ذكية جدا لما نقلوا حصتهم لصندوق FYK Limited، وده كان في بريطانيا بصفقة تجاوزت $1,300,000,000 علشان يضمنوا ان الشركة تفضل مؤسسية وعالمية وكمان محمية من اي تقلبات، وده بحسب اليوم السابع. شطارتهم دي بقى اللي خلت مجلة فوربس تحطهم دايما في قمة قائمة أقوى سيدات أعمال في الشرق الأوسط كنموذج للست المصرية اللي بتقود مليارات وبتحقق نجاحات بتبهر العالم. يعني باختصار الجيل ده أثبت إنه معلقة الذهب مش كفاية لو مفيش عقل بيفكر وإرادة بتنفذ، لأن المنافسة النهاردة بقت عالمية وما بترحمش. وولاد رجال الأعمال دول عرفوا إن الاسم لوحده مش كفاية، فقرروا يضيفوا عليه الدراسة والتعب والسهر علشان يفضلوا في الصدارة. ودلوقتي قول لنا بقى لو أنت مكانهم كنت هتعمل إيه؟